من ملأ عينيه من الحرام ملأهم الله من جمر جهنم. والبصر هو أول خطوة في طريق الجريمة، ولهذا من غض بصره احتسابا لوجه الله أبدله الله بإيمان يجد حلاوته إلى يوم يلقاه. وغض البصر عمل لا يمكن أبدا أن يطلع عليه إلا الله، لأنه يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ابن القيم يقول: ليس في الوجود أطيب عيشا ولا ألذ حياة ممن يغض بصره من أجل الله.